Zulfila كنت كويس سلامات اللي انت كويس بخير سيجو سادا في مع لا فيديو نيرون لا فيديو هي لا روسيت سهل لا روسيت هي فيسس البطاطا لافيون داشي دونك تنزورو تاني يزم يوصل تاكي يمشي تزارمت تاني يزم كتمشطوح تدنا منو واحد 500 غرام 500 غرام فيسس نقلو البصل ومن بعد اسنرنو سفلى سيفيس ني زمد استنوم في الحوالي فغام دونك داك نخمر شوية كان الملح باسكو فغام سيفيس ساعو الملح دونك خماس كان شوية نعاد شطحني في الفلا بركان فوالا راني غاس شطح الميلونج ديبيس دونك وخصيت الجزائر وزعرت شي قلندي سويت لي زيبيس مي سي ان ميلونج ديبيس دو مانيير متفخمت كان شوية من بعد تخلع كلش فغام سيفيس سكوا رابيدمون دونك تسجم ترى بزاف واحد 5 مينوت إني سكوا فوالا السفور دوكا مانيس ماشي الزرم تاكا ومن بعد مع واحد 6 البطاطا دونك 6 بوم دو تير كيزما خصنا كيجينا لي رونديل رقاقين مش نتيزما مي فوكاو كويس قد ما يوم البلا كيجي ديالي مقار اسرنوغ البابي كويسون سوفلا باش كنيس نطلع البطاطا دونك داكي اسرنو نتي البطاطا ني واحد سنت في الوين زيت صونغو ابخي ما تحملمت زيت زمور خممت زيت زمور دارنيك النوع شطحني في الفلا بركان فانت ضرمتي في الفيديو تشورا ميم با النوع شويه الكركمه juste باش تديسون لا كولور النوع شويه الميلونج ديبيس دارنيك انتي ظلمت دمعتي فلوس تنشطوح نتاي دونك تستشرع ميم با فوالا داكينا نغا شويه الكمون دونك دنيني اسكن فلوس نتاي النوغات الملح داك يكون متاع يزران حملمت الملح مليح نوض حمل متاع دارنيك سا ديبون شحال خممت من البطاطا داكير نيات فين في الفلاس كوا وبعد نخلطها كان كسوفوس باش كني نخلط نوكيس بيان الحواني د البطاطا ني والزيت ني نكي صورة كي يخدم البطاطا جو بريفير تخمها كي الفور ولا تخمها بالقليان لا بلوبار دو طون خدمة كاين الفور ديجا ساعه نتاع ريحاني القليان وكيس كخام ميم سي سامت لا فريتوز دار نستراح ما سكاو كي خمرات الحوال الزيت يميقلاقن دونك تفكيرها على الفور على طومبيراتور 230 دوغري 230 درجه دونك الماء قاد واحد دزق ساعه طريعه سمتت تقلب متت باش كنا توقفوا من النار فوالا دونك ابري تسوجدار لا فيون داشي دونك داكي لا كونتيتي على حسب يعني الساعات غخام على حسب شحال يسلم غخام دونك داكي نخمات شطحني في الفلا بركان شطح الميلونج ديبيس ني وسرنوغ شويه للقرفه يفضل باش تسعو الكور نوع شويه الملح انتي الظلام تخدم على توجور تيفلوس ني تاي وستشراره فريمون ابري نستخلص وقت كويس بيان دونك كني نحمل على الخدمه بالسوفوس
Voilà. Après, مالا تسقكني البطاطا نوين. Donc voilà un petit phare. اتدمنت ميم با زقن لا فيوند هاشيني جوست باش كني ادفك لا فيوند ني الكونينس في البطاطا دونك سو سور تكني بلا ما سكوارت اكي كيما لا دوب ادفكا ماني سفلا البطاطاني وتسعو البطاطاني الكون وكسو دونك داك يخلي مغا كيت لا كونتيتي نيس وجرا كان دونك كي كنت دنيا جوست باش ادفك الكو البطاطا دونك لوتر مواتيي ميم با اكثر لا مواتيي جمت سنخمسيس لي ستيك دو فيوند هاشي. Donc après, il y a سيفيس ني سفلى يبقان سنخمس. ما تخون دوك سيفيس ني رغم سناس ملالين زمن 3 4 ملالين امشي فغامت لكن كيخما حاجه سناس رمات شويه الملح ومن بعد تخما كويس سفلى فوالا دونك لي كوتي كويس هي انا كويس. اني دماغ الفرomage رابي لي مونتال دونك هو نشتي ساعه متكخامه ليسونسيال دي اتفرم كويس سيفيس ني ومن بعد ندير غير شويه لا موتزاريلا وسيمت على لا موتزاريلا وخدمت على لا موتزاريلا خدمت كان الفرomage ني رابي. دونك فوالا مشات دفا باغي متسال الفور 180 دوغري 180 درجه الماء كولوري كويس ما يفسي الفرomage نيس كسنتت داكينا لا فيوند هاشيني ديكوان خمغ 3 لي ستيك يوفت مشطوح في لي سناف نيرم في مقرانين سيني ستيك نيرم ولا اخلي خصن تو سامبل شطح الزيت المقلي نورمال الماء يكواد. Voilà, Zagina Sofa de planer, donc il la mozzarella si bien, les montagnes l'arnique, donc Zagina couper en 4 pour je mettre les parts. Donc voilà, d'une petite yasmer chouïa. Après, voilà, après les petits takagig, que faut aussi, c'est un la viande ni le steak ni la viande hachée à côté. Ou comme tu dis, صحة بصحة ولهنا. سلامات لي la vidéo qui تعجبكم la recette qui عنيك. Donc je me dis dans commentaire uxer no quiz et partager la recette avec les amis, la famille. Voilà, au revoir.